Bonjour, chers élèves, j'espère que vous allez bien et j'espère que ma vidéo vous trouvera dans un bon état et dans une bonne santé, Inch'Allah. Dans cette vidéo-là, je vais vous expliquer une leçon très importante qui suit les leçons que j'ai déjà mentionnées dans les vidéos précédentes, les péripéties. Qu'est-ce que les péripéties? J'ai déjà expliqué. Les péripéties, ce sont les événements qui suivent l'élément perturbateur ou le nœud dans une nouvelle policière ou déjà quelque, dans une nouvelle quelconque. Il y a la situation initiale, on trouve le nœud et les péripéties qui suivent le nœud. هما الأحداث اللي كيجيو من بعد العقدة، يعني كيكون واحد الحالة بدئية، كيكون العقدة وكيجي من بعد الأحداث الموالية للعقدة. دونك في هاد لو نو هذا دون سو نو كيكونوا بزاف ديال كيجي من بعد واحد الحالة بدئية يعني هادئة، وملي كيوقع داك المشكل شنو كيتسبب في داك المشكل؟ في تراكم ديال احداث مواليه لديك المشكل. يجيو الاحداث المواليه، هذيك الاحداث المواليه اللي كتجي كنسميوها لي بيريبيسي. يعني لي بيريبيسي سو سون لي رياكسيون دي بيرسوناج انفير لو نو، هما واحد ردة الفعل ديال الشخصيات تجاه لو نو. سمحوا لي الا تعطلت عليكم في الفيديو، يعني كان عندي مشكل في التليفون، يعني كنسجل حاليا دابا غير في التليفون. ماشي انا بخلت عليكم ولا ما بغيتش نصفط، ولكن سي دوماج. مع حتى الوقت شدني. الوغ اكسكوزي-moi beaucoup. هاد لا فيديو هادي راني ديجا كنت سجلتها مي لا فوا ما انغيستراتش، وعاودت يعني احتفظت بلا فيديو تل كي سون فوا. ابري انا راني غير سجلت الصوت ديالي وصافي ولصقته مع الاخر. الوغ جيسبر انكم تفهموا هاد لا لوسون هادي ان شاء الله. دونك هذا الشيما هذا نغاتيف. كيسكو الشيما نغاتيف؟ اي قصه فيها ان شيما نغاتيف. داكوغ، هذا الشيما نغاتيف كيساعدني انني نقرا القصه ونفهمها مزيان. الشيما نغاتيف كنلقاو لي سيتوياسيون انيسيال. دونك كيكون عندك السيتوياسيون انيسيال، كيكون عندك هادو هما لي زيتاب. الوغ كل ايتاب عندها واحد لي زانغريديون اللي كيخصو فيها. دونك في الاول كتكون عندي اون سيتوياسيون انيسيال. داكوغ، دونك هاد لا سيتوياسيون انيسيال كتكون شنو كنديرو فيها؟ سي بور ديكرير، يعني كنوصف فيها الشخصيات، ديكرير لي بيرسوناج، لو ليو، لو طون. وكيكون كنخدم بزاف لامبارفي، لي فيرب كيكونوا مصرفين في لامبارفي. داكوغ، يعني لي بيرسوناج و لو ليو و لو مومون، وكنصرف لي فيرب في لامبارفي. يعني بحال غير كنبريزونطي الاساسيات، يعني المكونات يعني لي زانغريديون ديال القصه ديالي. داكوغ، الوغ هادشي اللي خصكم، يعني مثلا ملي تبغيو تبداو شي قصه تكتبوها ضروري خصكم تختاروا شوازير لي بيرسوناج، on choisit le lieu, le moment هو le temps, et يعني c'est très nécessaire de présenter ces personnages et ces lieux ou ces moments par la description. ضروري نوصفوهم، ضروري كنوصفوهم باش en utilisant le temps de l'imparfait. يعني هذا ما كيعنيش انني ما كنعاودش، ولكن كنسرد كذلك. داكوغ، دونك لو شيما ناراتيف كيبسط ليا الكتابه القصه. مثلا بغيت نكتب انا شي قصه، كنتبع هاد المراحل، كنقسم المراحل: سيتوياسيون انيسيال، نو اولا اليمون بيرتورباتور، بيريبيسي، دينومون اي سيتوياسيون فينال، اولا كنسميوها لا شوت فينال. داكوغ، ملي كتحط كل بلا حاجه بلاصه كيجيك ساهل انك تريديجي اون نوفيل. باش تكتب نوفيل يجيك ساهل. داكوغ، الوغ ابري كيجي عندنا ليليمون بيرتورباتور. ليليمون بيرتورباتور هو المشكل. دونك كيكونوا الشخصيات هادئين مرتاحين، ما كاين حتى شي مشكل، كنوصفوهم في الاول كيفاش عايشين. كيجي واحد ليليمون بيرتورباتور هو لو بروبليم
وغالبا باش كنعرفوه كنخدموا لي طون اللي كيكونوا في ديك المرحله، ديك الجمله ولا ديك الباراغراف ديال ليليمون بيرتورباتور كيكون مصرفين في الباسي سامبل، فهمتي؟ كيكون مصرف في الباسي سامبل دو لانديكاتيف. داكوغ. دونك ودائما كيكون مسبوق بواحد لو مو اللي كيبينو لو مو ريفيلاتور، يعني كيكون مسبوق ان جور، سودانمون، توتاكو، سيتادير بحال هكا. الوغ ليليمون بيرتورباتور هو اللي كيرون ديك الحاله البدئيه، كيكونوا الشخصيات في حاله هادئه ملي كيجي كيرونهم. ابخي هاد ليليمون بيرتورباتور شنو كيجيو لي بيريبيسي اللي هو الدرس، العنوان ديال الدرس ديالنا. لي بيريبيسي هما الاحداث اللي كتوالي ليليمون بيرتورباتور. ملي كيكونوا الشخصيات ملي كيوقع لهم المشكل كيتنوضوا كيتصارعوا بيناتهم، كيوليو دي رياكسيون. دونك سو سون دي سويت داكسيون، يعني تتالي الاحداث. وكيكونوا لي فيرب اللي كنخدموا في هذاك لا بارتي، في هذاك ليتاب، كيكونوا مصرفين في لي طون دو ريسي. لي طون دو ريسي راني ديجا شرحت في لا فيديو واحده اخرى شنو هما لي طون دو ريسي. عندك الباسي سامبل، لامبارفي، لو بريزون اوسي. يعني حتى لي زوتر طون هما ممكن ديرهم. هذا ما كيمعنيش ان كلشي نصرفوا فانا غير في لامبارفي والباسي سامبل، ولكن هما اللي كيكونوا غالبين. ابري كيجي عندنا لو دينومون. لو دينومون هو ملي كيوقع واحد لا رياكسيون ما بين الشخصيات، يجي الحل، كيلقاو واحد الحل لديك المشكل، اللي نوضهم يتقاتلوا، اللي نوضهم يتصارعوا، اللي نوضهم يوقع يعني بيناتهم لا رياكسيون، ردة الفعل. كيجي لو دينومون اللي هي لا ريزولسيون دو بروبليم، اي على لا فان كيكون لو روتور دو لا ستابيليتي اللي كنسميوها لا شوت فينال ولا لا سيتوياسيون فينال. يعني كيرجع الهدوء اللي كان في الاول في لا سيتوياسيون انيسيال. داكوغ. يعني ماشي ضروري يكون بحال الاول بحال التالي، يعني الشخصيات كيف ما كانوا في الاول غيبقاو كيف غيرجعوا بحال في الاخير. مي هما يعني كيكون تقريبا الهدوء، كيرجع الهدوء والاستقرار. داكوغ. انا غنخدم معكم غير هاد لا بارتي هادي، لان هذاك سي ان بروجي دو كلاس. سي ان بروجي دو كلاس، يعني على سا ديبون دو شاك بروف شنو غادي يعطيكم الاستاذ، شنو غادي يعطيكم. يعني انا ما غاديش ندوفيني شنو هو لا نوفيل اللي غيطلب منك انك تكتب، حيت انا دابا الا مشيت حتى كتبت اي نوفيل مشكله غادي كلشي غادي ياخدها وغادي تمشيو ديروها كلكم. دونك انا سا ديبون ديال الاستاذ شنو طالب منكم، ما خصنيش نسبق الاحداث. دونك نقدر نعطيك ان اكزامبلير وصافي برودوير لي بيريبيسي دو لا نوفيل. كيفاش انكم تكتبوا لي بيريبيسي دو لا نوفيل. بور رياليزي سو ميني بروجي nous allons apprendre à rédiger les péripéties de la nouvelle. شنو خصنا نخدموا؟ nous allons utiliser l'expression de l'hypothèse, l'expression de la cause et des conséquences et l'expression de la condition. داكوغ. يعني التعابير ديال الفرضيات ولا كوز والسببيه والنتيجه ولا كونديسيون الشرطيه. دونك هادو كان غادي خصنا نخدموهم في لي تيب دو بروبوزيسيون. هذا لا باج 149 فيها لا سويت ديال نوي دي فامبير. هادو هما لي بيريبيسي ديال لا نوي دي فامبير. دونك انا ما نقراوش معكم دابا حتى فيديو واحد اخر ان شاء الله وغنقراهم معكم. غير هي احنا كنا ديجا قرينا لا سيتياسيون انيسيال، قرينا الاخر لو نو ولا ليليمون بيرتورباتور. دابا لي بيريبيسي مازال ما شرحت لكمش تكميله زعما ديال القصه، مازال غادا نشرحها، هي لا باج 149. دونك حنا خصنا نكملوا لي بيريبيسي ديال هاد القصه من راسنا. داكوغ. دونك نتوما تعطيو فرضيات. هو ملي لقاو ديك الفريد ميت شنو داروا، شنو ممكن يكون دار جوستان هو الاخر ديك لا جونغاري. يعني احنا خنخلقوا فرضيات. شنو هو السبب؟ كلي لا كوز دو لا مور ديال الفريد، كلي لا كوز دو لا مور دو سو بيرسوناج، شكون اللي قتلو، كلي لا كوز، كلي لا كونسيكونس دو سا مور، لي كونديسيون و يعني كيفاش، يعني الحاله كيفاش حتى مات وكيفاش وقع له، شنو هما لي كونديسيون اللي غادي مثلا اللي غادي. المهم جيسبر انكم تكونوا فهمتوا وسمحوا لي حتى تعطلت عليكم عاوتاني لان ظروف. اي ابيانتو.